صل واستقم في الدجى وابتهل ثم قل يا مجيب الدعاء يا عظيم الجلال يا لطيف بنا دائم لم يزل واحد مجيد قابض بسيط حاكم عادل كلما شفعل ظاهر باطن حافظ رافع سميع عالم ما بحكمه ميل أول آخر ليس له منتهى جل ما له شريك ولا له مثل بعد لطفك بنا يلا افعل بنا كلما أنت له يا إلهي يا هل